البنات، هنايا غندير معكم العجينة ديال الطاكوس. درت 3 الكيسان ديال الماء، درت مليحة، معلقه سكر، تقريبا 2 معالق ديال الزيت، وكندير كاس ديال la farine وكندور عليه، وكنعاود ندير الكاس الثاني وكنشعل عليه، وكنعاود ندير الكاس الثالث وكنشعل عليه باش ما كيقصحش لينا العجين. Voilà، دابا غنزيدو شوية ديال الخل وصافي، وغادي نكبو هنايا. درت عليها البنات حتى شوية ديال الزعتر مع شنو كيقولوا لهذاك الربيع الاخر، هذاك اللي بحال الشيح، ما عرفتش سميتو بصراحه، تنسات ليا، ما تديوش عليا، انا صايمين. وهذا الحبيب ديالي اللي كيعاونني في الكوزينة كيتسخر ليا الكبيده. وصافي البنات، دابا غنطيب معكم الطاكوس وغنوجد معكم الحشوه ديال الطاكوس باش تشوفوا. وحنا اختي ضروري من الخضر في رمضان. هنايا بطاطا القصبيه البنات جابوها في الكلير غزاله، معايا شوية البطاطا الحلوة وشوية الزيتون واللحيمه كطيب. وهنايا مدورة شوية ديال الحصوه، درت فيها حب رشاده البنات، شوية الزعتر ومليحه.